اوعى تسمح لاي حد في الدنيا انه يزايد على حبك لبلدك، واوعى تسمح لاي بني ادم ايا كان انه يتكلم عن بلدك وحش. ولازم تفتخر ببلدك في عز الازمه اللي احنا بنمر بيها، تفتخر ان انت من بلد عظيمه اسمها مصر. واما تنام في بيتك بالليل وانت عايش بامان تحمد ربنا على النعمه اللي ربنا اداها لك. ومهما كنت بتمر بمشاكل، ومهما كان عندك ضغوط في حياتك، ومهما كنت بتلف العالم، يا جدع بترجع هنا والله العظيم تحس ان انت مستريح. مشكله تلاقي الناس لحقتك، عندك ازمه في حاجه تلاقي الناس وقفت جنبك، في يوم من الايام حصل لك حاجه تلاقي الدنيا على اخرها. ده حتى الواحد لما بيموت وما بيلاقيش حد يدفنه بتلاقي الشارع مليان من اوله لاخره ناس ما تعرفهاش، اللي جاي بكفن وبيجري، واللي جاي يقف ياخد عزا، واللي جاي يعمل كذا. بلد جميله وعظيمه، صدقني ممكن تكون بتمر فيها بمشاكل وظروف صعبه، بس لازم تحب بلدك وتبقى فخور ان انت من بلد عظيمه خرجت الكبير والصغير، العالم ولاعيب الكوره والطبيب والناس الغلبانه الشقيانه اللي بتقابلها في الشارع، اللي بيعلمونا مليون درس، من واحد بيصرف على نفسه عشان يتعالج لواحده تانية قلبه الكرسي على الناحيه التانية عشان تذاكر عشان تطلع الاولى. لازم تبقى فخور ببلدك وفخور بكل يوم بيعدي عليك في بلدك، حتى لو كنت بتمر بظروف صعبه، حتى لو طلعت هاجرت بره، حتى تفتخر ان انت مصري. انا بفتخر ان انا مصري وبحب البلد دي وبعشق ترابها، وعندي استعداد ان انا اضحي بكل ما املك عشان تراب البلد دي. انا يا جدع بحب بلدي ومهما اتقال هفضل احبها، ولو لفيت العالم كله مفيش حد هيزايد على حب البلد ابدا. افتخر يا ابني بحبك لبلدك، واعرف ان الحب اللي في قلبك لبلدك ده ربنا اللي خلقه جوه قلبك، وربنا عمره ما بيخلق حاجه جوه قلبنا غير ما تبقى حاجه حقيقيه في حياتنا، وتمسكنا بيها بيحسسنا بفخر وعزه. افتخر ان انت بني ادم مصري.